Hello، مشوا معي اليوم لحتى اخدكن على التصوير. وصلت على الصالون عند روبا، حضرنا الارجيلي وال coffee لحتى صحصح. بلشنا بالميك اب والشعر، اختارت لي روبا كل شي على ذوقها. Finally خلصت لي الميك اب والشعر، oh my God، ولا غلطه. هيدا ال dress. رحت لجيب الكيك، انغرمت بتفاصيله. هون وصلنا على موقع التصوير وبلشنا نعمل حركات وبركات لنشوف كيف بدنا نتصور. قليلا يسعد مساكم. Bonsoir. محمد بيقرر انه هو يعربش على الرمز ويكتب، وهنا المفاجأة الكبرى، بيروح العذاب كله على الفاضي. بس رجعنا زبطنا الموقف. هيدا الانسان اكتر شخص متنمر، عم يتنمر علي اني انا قصيرة. من بعد 4 ساعات تصوير تحت الشمس التعب صار مليون، قررنا ناخد break. شلحت سكربينتي. غزل عم تبدع بافكارها وتشوف لنا شو بدها تعمل بهالبالونات. على نهاية التصوير بلشنا نفصل من التعب. ادفع نص عمري لاعرف كيف البالون علق بضفري. زبطت الحركة من بعد معاناة. لحظة إدراك بتفاجأ إنه تلينا الدنيا فرقاع. قد ما كنت جيعانة بلشت أكل بالكيك. Finally خلصنا تصوير وعم نضبضب. خلونا نشيل هال fumée أحسن ما يوقفونا على الحاجز وتجيبوا لنا حلقوم وموز على الحبس. رايحة على البيت حط حالي بالغسالة وابرمها. Bye.